أما يا أبو مستو حلمت لك شو حلم، شي بيطير العقل كتر ما حلو. وشو هالحلم الحلو كتير اللي حلمتيه؟ خير اللهم اجعله خير. حلمت لك اني مسافرة، مسافرة سفرة طويلة ببلاد بعيدة، بلاد تاخذني وبلاد تجيبني، اطلع بالجبال انزل وديان. شو سفرة، سفرة بتطير العقل. وانا كمان امبارح حلمت حلم يا لطيف شو حلو. شو هو؟ ايه حلمت حالي اني بحفلة كلياتها اكل وشرب ورقص وفقش. وليش ما اخذتني معك؟ كنت مسافرة.